الصلاه والسلام ادركني ادركني الصلاه Adrikani, Adrikani, sudahkah kamu memberi cinta, membalas rindu, buat Baginda hidupkan hati gerakkan. Gegas hati majlis kau ya Rasul. salawat Pergilah bertemu Perindu umat Duhai salamku Sentah salawat Pergilah keun so وغني <applause> Wa masyaihi Allah Allah abdil hawa Ya bi niyati Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Baik jadi Alhamdulillah pada petang ni kita akan sambung lagi pembacaan Daripada Kutubul Sita InsyaAllah kita akan sambung pada Sunan Abi Dawud yang mana akan di uh, akan di apa uh, baca dan juga akan disampaikan oleh Fadilatul Syekh Muhammad Abu Zaid Hafizullah Ta'ala InsyaAllah Jadi jelas sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah buat beliau Juga buat uh, guru kita Ustaz Ma'idham Arifin Al-Banjari Dan pada salah silah guru kita Yang menyambungkan kita pada Nabi Muhammad SAW Daripada Sadat Ja'fariyah Sadat Syazuliyah Sadat Ahmadiyah Idrisiyah Sadat Ahmadiyah Badawiyah Sadat Naqsyabandiyah Malaikah Salim Nama Syekh Syamdukadil Ajailani Al Imam Rifai dan juga kepada semua al-imam-imam a'immah Al kutubus sitah dan juga khususnya kita hadiahkan kepada Al Imam Abu Dawud sampailah pada silsilah tadi bersambung sanad sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Baik jadi yang di uh, di dalam uh, tebak yang telah dicetak semula oleh dewan selawat pada muka surat 100 eh 1246. Okey, kita akan sambung pada hadis 317 yang membicarakan pada bab tayammum. Jadi insyaAllah uh, insya-Allah nastamir bi sama'il hadis min sama'il hadis min fadilatul syekh Muhammad Abu Zaid fa liyatafaddal mashkura wa minallahi majur. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولًا جزا الله الشيخ نظامي عنكم خيرًا. وجزيتم عنه خيرًا بأنكم خير مثال لما تتعلمون منه وتطبقونه بافضل ما يرى من تطبيق بصراحه من سنن ابي داود من باب التيمم بالاسناد الى الامام ابي داود قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي اخبرنا ابو معاويه وحدثنا عثمان بن ابي شيبه اخبرنا عبدة المعنى واحد عن هشام بن عروه عن ابي عن عائشه قالت بعث رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم واناس معه في طلب قلاده اضلتها عائشه فحضرت الصلاه فصلوا بغير وضوء فاتوا النبي صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم والسلام. فذكروا ذلك له فانزلت ايه التيمم زاد ابن نفيل فقال لا اسيد بن حضير ارحمك الله ما نزل بك امر تكرهينه إلا جعله الله للمسلمين ولك فيه فرجا هناك كان بيقول لها إيه ما هي بأول بركتكم يا آه ألا أبي بكر هنا بيوضحها أكتر إن هو كل أمر بيكون فيه شدة لا بعد منه بيبقى فرج للمسلمين هي بنفس المعنى بنفس المعنى ومعنى تكررنا الصبح تيمم والدور تيمم كأنه فصل بيكرر عشان تحفظه اكتر الحمد لله يعني ان ايه القرايه متقاربه مع بعضها في السنه ان هو احنا ايه ده بيكون في تمامهم ده بيكون في تمامهم ان شاء الله قال حدثنا احمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب اخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه حدثه عن عمار بن ياسر انه كان يحدث انهم تمسحوا وهم مع رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم الصلاه والسلام بالصعيد لصلاه الفجر فضربوا باكفهم الصعيد ثم مسحوا وجوههم مسحه واحده ثم عادوا فضربوا باكفهم الصعيد مره اخرى فمسحوا بايديهم كلها الى الى المناكب والاباط من بطون ايديهم قال حدثنا سليمان بن داود المهري وعبد الملك بن شعيب عن ابن وهب نحو هذا الحديث قال قام المسلمون فضربوا باكفهم التراب ولم يقبضوا من التراب شيئا فذكر نحوه ولم يذكر المناكب والابار قال ابن الليث الى ما فوق المرفقين قال حدثنا محمد بن احمد بن ابي خلف ومحمد بن يحيى النيسابوري في اخرين قالوا حدثنا يعقوب واخبرنا ابي عن صالح عن يعني ابن شهاب حدثني عبيد الله بن عبد الله عن يعني ابن عباس عن عمار بن ياسر ان رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم عليه الصلاه والسلام عرس باولاد الجيش ومعه عائشه فانقطع عقد لها من جزع الزفار فحبس الناس ابتغاء عقدها ذلك حتى اضاء الفجر وليس مع الناس ماء فتغيظ عليها ابو بكر رضي الله عنه وقال حبست الناس وليس معهم ما فانزل الله تعالى ذكره على رسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم رخصه التطهر بالصعيد الطيب